تأمل ما تقول قبل أن تقول، وتأمل ما تعمل قبل أن تعمل. فإن كان القول طيبا نافعا أو مباحا عند الحاجة إليه فقل، وإلا فأمسك. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: إن العبد ليتكلم من كلمة من سخط الله ما يتبين فيها، يعني ما يتثبت فيها، يكتب الله له بها سخطه إلى يوم يلقاه. وفي اللفظ الآخر: إن العبد يتكلم من كلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد مما بين المشرق والمغرب. فالأمر عظيم. ويقول لمعاذ رضي الله عنه، يقول النبي لمعاذ: يا معاذ كف عليك هذا، وأشار إلى لسانه. فقال: يا رسول الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال عليه الصلاة والسلام: وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. فالواجب على المؤمن والمؤمنة الحذر والتحفظ من قول يضرك أو عمل يضرك. فهو ربك، يقول سبحانه: هو ربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.